السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية لجميع التلاميذ والتلميذات جميع أنحاء المغرب. إذن كما بدينا إن شاء الله باش نكملوا لي فيغار دو ستيل. لي فيغار دو ستيل كنا درنا لا كومباريزون لا ميتافور لا غراداسيون لونتيتيز لوكسيمور. دابا إن شاء الله نحاولوا ندوزو لو باغيليزم. هذا عنده العلاقة بزاف لو ديرني جور ان كونداني. بزاف لي زيكزومبل كيكونوا في لو ديرني جور ان كونداني هنا. إذا الفيغار دو ستيل دانسيستونس كينتمي هو لواحد الفيغار كيتسمى لانسيستونس. لو باغيليزم. الباغيليزم بالعربية هو تكرار بنية الجملة. تكرار بنية الجملة. بنية ديال الجملة كتعاود. لا بروميير فراز، لا دوزيام فراز، لا تروازيام، كيكون شوية طويل. اونتر دو فراز كتسمى بينير، تخوا فراز كتسمى تيرنير. لو باغيليزم سي لا سكسيسيون تتابع ديال لي غروب دو مو. خص يكون جمل لي فراز 1 2 3 ثلاثة الفوق وغاديين لي غروب ديال لي مو في لا بروميير proposition, la deuxième proposition, la troisième proposition. إذن ثلاثة ديال الجمل ولا جوج جمل. كاين واحد التتابع ديال الكلمات selon le même modèle syntaxique. syntaxique يعني هنا النوع ديال الكلمة، واش l'adjectif ولا l'adverbe ولا اش من النوع ديال الكلمة، النوع ديالها. يعني الترتيب اللي كاين هنا ديال الكلمات في البنية ديالها هو اللي غيكون في دوزيام بروبوزيسيون، هو اللي غيكون في troisième proposition. إلا كاينين دو فراز 1 و 2 كتسمى بينير بحال هاد ليكزومبل اللي غنشوفو بينير. إلا كان 1 2 3 كتسمى تيرنير. تيرنير يعني ثلاثة ديال لي فراز. تيرنير حيت 1 2 3 ماشي هكا. تنهضروا على 1 2 3 يعني تيرنير حيت فيها ثلاثة ديال لي بروبوزيسيون. بروبوزيسيون هي الجملة بفعل واحد ولا جملة. La phrase suivante. La phrase suivante هي هذه اللي غنشوفوا فينا هو لو باغيليزم. لو باغيليزم هو ما عندوش ما كتهمناش المعنى ديال لا فراز، ولكن كيهمنا البنيه. البنيه من معنى لا يهم في لا فراز، واخا ما تعرفهاش ولكن خصك تعرف النوع ديال الكلمه واش هي. لو نون الاسم، لو فيرب الفعل، لادجيكتيف الصفه، لادفيرب اي نعت اي لارتيكل اللي كتكون مع لو نون، ولا لي برونون اللي كيكونوا مع لو فيرب. اكزامبل Dieu aima les oiseaux et inventa les arbres. Facile, كاين الفصيلة الفيركل. L'homme aima les oiseaux et inventa les cages. إذا عندي deux propositions. La première proposition, la deuxième proposition. Où se trouve le parallélisme? تابعوا معايا. Dieu, le nom, Allah, خلق العصافير فصنع الله عفوا أحب العصافير فخلق الأشجار. première phrase. الإنسان أحب العصافير فصنع الأقفاص. كاين الفرق بين الله عطى لا ليبرتي الحرية، والإنسان عطى l'emprisonnement السجن les oiseaux. إذا où se trouve le parallélisme؟ إذا شوفوا معايا. Le nom, Dieu, le verbe au passé simple, l'article, le nom, conjonction de coordination, le verbe au passé simple, l'article et le nom. هذا هو la succession. واش دخلنا مازال deuxième phrase بحال le nom, le verbe au passé simple, le verbe au passé simple, l'article, le nom, conjonction de coordination, le verbe au passé simple, le verbe au passé simple, l'article, le nom. حنا ما كيهمناش تعاود بحال لا، البنيه النوع ديال الكلمه اللي كيهمنا. تقدر تكون هنا او، تقدر تكون هنا اي، تقدر تكون هنا كار. المهم كتسمى conjonction de coordination. Il faut faire attention le temps ديال لو فيرب راه ضروري. اذا كان هذا الباسي سامبل خص يكون الاخر باسي سامبل، اذا كان هذا لو بريزون خص يكون هذا لو بريزون. كيهمناش هنا يقدر يكون هنا اجوتا ولا باسا ولا اي فيرب هنا مختلفين. المهم لو فيرب او باسي سامبل. اذا هذا هو لو باغيليزم. نفس الترتيب اللي كاين في لا بروميير بروبوزيسيون الجمله الاولى بحال في لا دوزيام بروبوزيسيون في الجمله الثانيه. غنمشيو لا فراز ديال لو ديرني جور ان كونداني شابيتر 1. وبدا ليها كتعرفوا لو ديرني جور ان كونداني كلها لي فيغار دو ستيل. فين ما هضر دو فراز 3 راه عرفتوا واش فيغار دو ستيل هذا. لو كونداني ا مور سي لو بيرسوناج برينسيبال. دخل لينا في الروايه ديال شابيتر 1.
Voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée. 5 سيمانات وانا عايش الفكره ديال الاعدام. La condamnation à mort. Toujours seul avec elle. بوحدي معها مع الاعدام. عايشه معايا في الزنزانه ديالي. Toujours glacé. تنتغلص في الحضور ديالها de sa présence. Toujours courbé انحني تحت الثقل ديالها. هي بحال كاينه فوق الراس ديالي وديما الراس ديالي غادي للارض. هنا كتبين بان la condamnation à mort, le personnage principal se souffre يعاني à cause de l'idée هاد الفكرة ديال la condamnation à mort. إذن هنا le personnage كيعاني دو فوا داخليا مع الفكرة ديال الإعدام وخارجيا مع السجن ديال بيساتر. Voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée, toujours seul avec elle, toujours glacé de sa présence, toujours courbé sous son poids. Où se trouve le parallélisme? Le parallélisme qui est là. L'adverbe, toujours l'adjectif, et préposition et complément. Groupe nominal, complément, le pronom ou le groupe nominal à la حساب. Toujours عاوتاني l'adverbe, l'adjectif. هنا عاوتاني groupe nominal, préposition, complément de l'adjectif, l'adverbe, l'adjectif et groupe nominal, préposition, complément de l'adjectif. إذن هما هاد لي فراز الترتيب هو هذا. Toujours seul avec elle, toujours glacé de sa présence, toujours courbé sous son poids. إذن هنا كاين تيتسمى هادي parallélisme. هذا فيه دو فراز كيتسمى بينير وهذا فيه 3 فراز كيتسمى تيرنير. Suivante. لو باراليزم هنا في لا بواط ميرفي هذه اللي بانت لي في لا بواط ميرفي كاينه لي زونفون لي بومبان البراش اللي سماهم احمد السفريوي كانوا داصرين شويه هو ما داصرش. لا ديفيرونس اونتر سيدي محمد اي لي زوتر زونفون هو يعني هادو داصرين هما اش كيديروا في الشابيتر 1. ils aimaient crier pour imiter la voix de leur père. يعني كيعوجوا الاباء ديالهم الاصوات ديال الاباء ديالهم. سانسولتي سبوا الشات من الدراري الصغار باش يقلدوا تقليد بوغ ايميتي لي فوازان. كوموندي يعني كيعوجوا كيقلدوا لو ميتر ديكول طلبات اللي كيطلب الفقيه. او سو تروف لو باراليزم. اذا لو باراليزم هنا فاش كيبدا crier pour imiter la voix de leur père, s'insulter pour imiter les voisins, commander pour imiter le maître d'école. اذا اش كاين هنا le verbe à l'infinitif, préposition, le verbe à l'infinitif, l'article, préposition et groupe nominal هنا etc. Le verbe à l'infinitif, préposition, verbe à l'infinitif, etc. L'article, groupe nominal. Le verbe à l'infinitif, préposition, l'article, groupe nominal. إذا هنا كاين le parallélisme 1 2 3. C'est le parallélisme ternaire. Ternaire يعني ثلاثة ديال لي فراز. Très bien. وهنا لي فراز اللي كنا جبنا في l'examen. Le condamné à mort. La petite fille, elle est fraîche, elle est rose, elle est belle. Et c'est le parallélisme. هنا كنشوفوا هنا le pronom personnel être, l'adjectif pronom personnel être, l'adjectif pronom personnel être, l'adjectif هنا ternaire. إذا هنا تقريبا l'exercice اللي كنا درنا هذا هو le parallélisme. Le parallélisme هو تكرار بنية الجملة. جي فو سيليف روميو واخا ما تعرف المعنى ديال لا فراز ولكن كتعرف النوع. هنا كنشوفوا possessif le nom le verbe à l'infinitif possessif le nom le verbe à l'infinitif possessif le nom le verbe à l'infinitif. إذا هنا عندنا ternaire. Par exemple, j'avais déjà dans l'oreille le bruit des roues, le galop des cheveux, le fouet de pastillon, le condamné à mort. إذا هنا كتبدا le parallélisme, l'article le nom, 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 l'article le nom. إذا c'est le parallélisme ternaire. Ternaire, très bien. إذا هذا هو le parallélisme فهو حول la forme ديال la phrase. لا ستركتور البنيه ديال لا فراز سانتاكسيك هي لا يهم المعنى في النص ولكن كيهم الشكل ديال الكلمه. لا بيرسونيفيكاسيون هو التشخيص. لا بيرسونيفيكاسيون هو داخل في واحد النوع ديال واحد الدرس اللي كيتسمى لي فيغور بار انالوجي التشخيص. il représente
une chose يمثل شيء ولا فكرة sous les traits sous les traits d'une personne يعني فيه أشكال ديال الإنسان سي ترانسفورمي تحويل ما هو غير إنساني inanimé à un être humain تحويل ما هو غير إنساني إلى كائن بشري بحال الشجر الحجر إلى آخره. لا دير ليه شي حاجة ديال الإنسان ديرو فيه مثلا باغ اكزومبل لا فوري جيمي سو لو فون الغابة تتأوه تحت الرياح. الرياح دخلوا للغابة يعني العجاج العاصفة وكنسمعوا الصوت ديال الغابة بحال تصرخ تتغوت ديك الغابة. علاش؟ لأن العجاج ولا داك العاصفة اللي دخلت الغابة تعدت على الغابة. إذا هنا كنشوفوا بأن الغوات جميغ تتغوت. إذا جميغ هي خاصة بالإنسان ملي كيموت ليه شي واحد ولا كيحس بالألم يتأوه سي لا فوري. فهنا سطرنا على جميغ اللي كتنتمي إتر إيمان يعني إتر إيمان. الغابة فهي إنانيمي غير إنساني. فونتيغون لو جاردان دورمي أونكور الجاردان نعسى. إذا لا فراز سي اون فراز كتنتمي بيرسونيفيكاسيون. علاش؟ لأن النوم الجاردان إنانيمي فالإنسان ينام كينعس. جاردان دورمي. إذا هنا لو سولي بونس الشمس تفكر. إذا هنا في الأعالي تو هذا في نظر ديال الناس ديال الطب بأن الشمس إلا كاينة في السماء كتفكر. إذا بونسي مع السولي. هنا السولي هو الشمس. إذا هنا دخلناش أي حاجة فيها ديال الإنسان ولا سقف الجماد أي حاجة إنانيمي كتسمى لا بيرسونيفيكاسيون. لومبر كي سولاف لي مان دخلتي وتلاقيتي واحد الظل ديال شي واحد كيغسل يديه. ما شتيش داك الإنسان مثلا ولكن شتي الظل هو اللي كيغسل يديه لي مان سولاف لي مان. إذا سولاف لي مان هو خاص بالإنسان هو اللي كيغسل يديه وإنانيمي هو الظل. توت لا ميغ لوفي الموج ديال البحر يعني بحال البحر موجة فوق موجة غادي بحال البحر غيوقف. إذا لوفي سور إل ميم. إذا سي اون فراز بيرسونيفيكاسيون. وبزاف ديال لي زيكزومبل اللي تحطو لي بورت فومير في لو ديرني جور ان كونداني بيبان تقياو. فومير لي كونداني لي فورسا يعني لي فورسا سو سون لي بريزوني دي ترافو فورسي. لي فورسا سون لي بريزوني الأعمال الشاقة يعني بيبان تقياو ملي غيمشيو لي فورسا الباني دو تولون فالبيبان تقياو بحال الدراري المدرسة إلا خرجوا مع 6 بيبان تقياو الدراري ديال المدرسة. فومير هادو سون لي زيكزومبل دو لا بيرسونيفيكاسيون. لا بيرسونيفيكاسيون هو التشخيص أي حاجة فيها ديال الإنسان يعني إنانيمي كتسمى بيرسونيفي. إلا بيرسونيفي راه شفنا في لو ديرني جور ان كونداني. إلا بيرسونيفي ليدي دو لا كونداناسيون أ مور. لا ميتونيمي اخر فيغور دو ستيل كيتسمى لا ميتونيمي هو الكنايه. عندكم في العربيه ديال اولى باك في الامتحان الكنايه هو سي لا فيغور دو ستيل كونسيست ا ديزيني يعني يرمز. ملي كتقول شي حاجه اتر يقدر يكون كائن ولا اداه ولكن ما كيعطيش هذاك الكائن لا يرشد لذاك الكائن ولا الاداه ولكن كيدير شي حاجه اخرى عنده العلاقه. مثلا ملي كان شي واحد كيعمرتي وكتقول ليه بوا غان فيغ عطيني واحد الكاس في هذيك لا سيتياسيون فالكاس غيعطيه لك خاوي. ولكن في لا سيتياسيون الكاس كيعني فيغ دو تي ولا ديال تاي ديال القهوه ديال العصير. المهم واش من الكاس هذاك كيكب هذاك. المهم كنقصد به لو كونتونون ديزين لو كونتيني المحتوى اللي بغينا ماشي الكاس برا. تو باري كور باريس تجري. باريس دايره واحد الماراثون والجريده داروا فيها تو باري كور باريس إنز كان تجري أكادير تجري القلعة كتجري إلى آخره. إذن هادو سون لي فراز اللي كتعني بأن لي زابيتون ديال القلعة هما اللي كيجريو. سي لو نون ديال هاد المدينة إنز كان أكادير ديزيني لونسومبل دي زابيتون يعني كيقصدوا بها مجموعة من السكان. إذن باريس تجري يعني الناس ديال باريس كيجريو داروا الماراثون. القلعة حتى هي دايره الماراثون إنز كان إلى آخره. إذن هنا لونسومبل. تنقول مثلا فومي دي هافان كيكمي الهافانا معروفه كيكمي اكادير كيكمي انزكان. لا هافانا هي عاصمه كوبا واش معروفه هي الاولى في السيجار. اذا كيكمي هافان يعني كيكمي السيجار اللي جاي من هافان. باغ اكزومبل هواره تيقول شي واحد في السوق هواره ماشي كيبيع هواره كيبيع النعناع ديال هواره. اذا هنا لو كونتونون ديزين لو كونتيني ايوا هذا. فالكلمه عندها رمز يعني اكسيتيرا. هادو دي زيكزومبل ديال لا ميتونيمي. غابة أورغانيز دو كون فيستيفيتي مثلا الرباط تنظم لوكازيون دو لا فيت دو ترون عيد العرش. كيفاش الرباط تنظم عيد العرش يعني لو نون ديال المدينة لي زابيتون هما اللي كيحتفلوا بعيد العرش وكيحتفلوا بالاعياد اخرين. اذا هادو هما ليكزومبل. شفنا لو باغيليزم هو تكرار بنية الجملة. شفنا